السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صلوا على الحبيب قلبك يطيب. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله. النهاردة احنا عندنا وصفة عظمة. النهاردة احنا زهقنا من كتر الاكل ومن اصناف الاكل ومش عارفين كل يوم نحتار نعمل ايه، لدرجة ان احنا قلنا كل واحد يختار يوم الغدا هيبقى ايه. فالنهاردة سلمى اجازتها من الشغل فقالت لي انا عايزة اكل حواوشي، قلت لها خلاص احنا هنعمل حواوشي. بسم الله ما شاء الله، عملنا الحواوشي تحفة. كفاية ان انتي عاملاه قدام عينيكي بلحمتك بتوابلك بحاجتك ونظافة ايدك، ده بالدنيا كلها. عملنا الحواوشي اهو زي ما انتوا شايفين. عايزة اقول لكم كان عظمة وطعمه تحفة. قاعدين بقى بيعملوا تيست من ورا التليفون وكل واحد عمال يقول رأيه. لا انا عايزه محمص، لا انا عايزه طري. وهنا الواد مروان الحرامي كل اول رغيف طالع من الفرن ودلوقتي واقف بيدوق هو كمان. فالنهارده الوصفة بتاعتنا او الصنف بتاعنا او الغدا بتاعنا هيكون حواوشي. يلا بينا نخش على المقادير ونشوف احنا عندنا مقادير ايه. اول حاجة عندنا بصل وفلفل، وعندنا شوية من البقدونس المفروم. هناخد حبة للسلطة ونحط حبة اللحمة. وعندنا كيلو الا ربع لحمة مفرومة، ده على حسب ما انت عايزة وعلى حسب الكمية اللي انت هتعمليها. وعندي هنا التوابل، هقول لكم التوابل واحنا بننزلها على اللحمة. انا عايزة اقول لكم ان كيلو الا ربع لحمة حطيت عليه كيلو الا ربع بصل. عملوا لي 18 رغيف، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. اللحم زي ما انت عايزاها حمرا عايزاها ملبسه، على حسب ما تجيبيها وعلى حسب ايه اللي انت بتحبيه. هنعمل البصل بتاعنا في الكب زي ما انتم شايفين كده، هنعمه شويه عشان بناتي مش بيحبوا البصل يكون باين في الاكل، فهنعمه شويه كده. وهبتدي انزل عليه على اللحم زي ما انتم شايفين، وهاخد يعني جزء جزء عشان الكبه بتاعتي صغننه وبعافيه شويه. اللي واقفة معايا النهاردة في المطبخ هي مين؟ دودو ضحى حبيبتي، ربنا يكرمها يا رب. أنا اليومين دول تعبانة ولا كانت تعبانة. بالله عليكم بالله عليكم ادعوا لها ادعوا لها ربنا يعفى عنها ويشفيها. والله عايزة أقول لكم كان بقالها 10 أيام قاعدة عندي تعبانة جدا جدا، عندها قرحة في المعدة والتهاب في المرارة. وعايزة أقول لكم يعني والله ما اتهنت بالجواز، بس الحمد لله كل حاجة بإرادة ربنا، كل حاجة اللي بيجيبها ربنا خير. ربنا بس يعفي عنها ويشفيها. بالله عليكم تدعوا لها، تدعوا لها زي ما كنتوا بتباركوا لها في الفيديوهات بتاعة الفرح. بالله عليكم تدعوا لها إن ربنا يعفي عنها ويشفيها هي ومرضى المسلمين أجمعين. خلصت البصل بتاعي وخلصت الفلفل جرشته زي ما انتم شايفين كده، وحطيت الخضرة. هحط هنا الملح ودوت الديمجلاس من كل حاجة معلقة صغيرة، ودوت بهارات لحمة، وده شوية كمون، وده بابريكا وفلفل اسود. شايفين الجمال والحلاوة والنظام بتاع الدودو؟ انا بجد فرحانة بيها جدا لاني وقفتها معايا في المطبخ بتبسطني، وحاسة ان هي واخدة من دماغي كتير وهي منظمة. فربنا يكرمها ويديها يا رب الصحة والعافية ودايما كده. ربنا يحقق لها كل اللي بتتمناه، واللي هي بتتمناه ربنا يديه لها يا رب. هنا بقى قلت لها ايه علشان بس الدنيا ما تتوهش منك. احنا عايزين كام رغيف على قد عددنا، يبقى كل واحد 2. احنا 8 فهنعمل 16 رغيف. عملتهم كور كده من اللحمة على قد ال16 رغيف. وهتبتدي ان هي ايه، جينا نفتح العيش اللي عندنا، كنا جايبين عيش التومين ما اتفتحش مش فاهمه ليه. فالمهم سلمى كانت بره، قلنا لها هاتلنا عيش معاكي. فقالت هقف اعمل السلطه عمال ما سلمى تجيب العيش. تمام، هتعمل السلطه بتاعتنا اهي حلوه. قالت لي يا ماما سرعي وانا بعمل السلطه علشان انا عامله زي السحلفه بقطع بالراحه وبخاف من السكينه. قلت لها ما تقلقيش، ايه براحتك خالص. بالله عليكم بقى اللي يشوف الفيديو عمال ما البت دودو كده تعمل السلطة ما ينساش يعمل لايك. يلا وانتي بتتفرجي دلوقتي لو انتي وصلت لحد السلطة الجميلة دي اعملي لايك، بالله عليكي اعملي لايك. تمام، واكتبي كومنت حلو سواء للوصفة او مش عايزة تكتبي للوصفة بلاش خالص. صلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. وكمان اللي ما اشتركش عند حبيبه يشترك، هتلاقي كلمة باللون الأحمر كده تحت الفيديو اسمها اشتراك، دوسي عليها. حضرتك هتخشي تنوريني وتشرفيني. وكمان تدوسي على الجرس، تدوسي على إشعارات الكل عشان يوصلك مني كل جديد وتتفرجي على فيديوهاتي. انتي شاطرة وبتطبخي وبتعملي أكل زي الفل. ممكن تيجي في وسط الوصفة كده تكوني محتاجة معلومة تفيدك، يبقى جزاك الله خير وجزاني أنا كمان عنك كل خير. تمام.
هنا بقى دودو كانت العيش جه وكانت فتحته بالمقص وابتدي ان هي تاخد كورة كورة علشان خاطر اللحمة. المية اللي نازلة على الصينية ديت مش دم ومش حاجة وحشة، ده علشان البصل مفروم ناعم وكمان الفلفل مفروم ناعم، فمنزل شوية عصارة كده. تمام. هنا بقى انا بقول لها الكمية بتاعتك افتحي الرغيف وخليه يوصل لكل الجوانب. طبعا انت بتقسمي الحمد لله فضل وعدل من عند ربنا، ولو حتى لو عندك ربع كيلو لحمة وحطيت عليهم نص كيلو بصل والله العظيم 3 هيعملوا لك 8 رغيفة. تتخيلي؟ كلها فضل ونعمة من عند ربنا، مش لازم نعمل الرغيف ويكون مليان لحمة قوي كده، لا. يعني كل حاجة بالاعتدال وكل حاجة تكون كويسة هتمشي الدنيا وزي الفل. خلاص اتفقنا، هتعملوا لايك وهتعملوا لي اشتراك وتكتبوا لي كومنت حلو. وكمان لو في حد نفسه في اي وصفة عايز يعملها يا ريت تبلغوني. زي ما انا قلت لكم انا بعمل الوصفات بتاعتي الغدا. الحاجة اللي انا هعملها في اليوم لو في مقدرتي ان انا اعملها هعملها. اما ان انا اعمل حاجة مخصوصة عشان اصورها ده مش مبدئي وانا ما بحبوش. اللي انا بصوره هو شغلي، الاوردرات اللي بتكون عندي بعملها. عندي بقى وصفة زي ديت كده بعملها. اقول انزلها لبناتي الحلوين زي ما بنتي واقفة في المطبخ كده وبتساعدني وبتشتغل وبتعمل، انا بقول وهي بتعمل. يعني انا ماسكة انا اللي بصورها ولا اعملي كذا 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 وهي بتعمل. ربنا يبارك لها ويديها الصحة والعافية، وكمان يبارك لكل بنوتة حلوة أمورة بتخش مع ماما المطبخ. هنخلص العيش بتاعنا وهنبتدي ان احنا نخش. خلصنا السلطة الخضراء بتاعتنا، هنيجي بقى نعمل ايه؟ نعمل الطحينة. ركنا عمال ما نولع الفرن. هنا جبنا حتة توم، او لو ما عندكيش توم مفروم بشطة حمراء مش لازم. ممكن تجيبي فص توم افرميه ناعم جدا او حطيه في الفرامة بتاعة التوم وهتنزليه كده. وهتبتدي ان انت تحطي الطحينة بتاعتك الكمية اللي انت عايزاها. حابة تزوديها بكوباية زبادي مفيش مشكلة، مش حابة تحطي لها زبادي اعمليها طحينة كده، احنا بنحبها طحينة كده. في نفس الكوباية اللي كان فيها الطحينة هملى نصها مية وابتدي ان انا انزل مية عادية من الحنفية اصلا نازلة، ربنا يأجرنا من النار يا رب اللهم امين، نازلة سخنة جدا. فعادي مش لازم تعملي مية سخنة للطحينة، هي كده كده هتفك بالمية العادية. هتبتدي واحدة واحدة كده. ما جريتش الفيديو او ما سحبتهوش او ما انا عملتهاش، بحاول ان انا اخلي ضحى ان هي تعملها علشان تعرف تعمل الطحينة ازاي، وتعرف ان هي لما تكون قاعدة لوحديها وعايزة تعملها ما تستنانيش او تعتمد عليا، تقدر ان هي تخش تعملها بمنتهى البساطة. هتحط بقى هنا الليمون، قلت لها قبل ما تزوديه عشان ما تخفش منك حطي الليمون بتاعك اعصريه، وحطي كمان الخل عشان دي كلها سوائل. وقلبي الطحينه لقيتيها لسه سميكه او غليظه هتبتدي انت تحطي لها شويه ميه تاني. لقيتيها معتدله وكويسه زي ما انتوا حابينها خلاص مفيش اي مشكله. هنحط هنا شويه خل مش كتير عشان الخل ما يعملش معاها عفوا يعمل لها حموضة، عشان الليمون والخل بيبقوا صعب جدا بصراحة. فلازم تقللي، عايزة من الاتنين فتحطي كمية قليلة وليمونة واحدة كفاية على الشوية بتاعت الطحينة دول كان نص كوباية عندنا حلو قوي قوي. وفضيناهم من العلبة وملينا نصها مية ودينا اهو بنستعملها. ضربتها كويس جدا لحد ما نعمت معاها. هنبتدي بقى نحط التوابل، نحط الملح. برضو بقول لها تحط الملح يكون بسيط لحد ما تخلصي تظبطي الملح بتاعك وتشوفي على حسب المذاق. لقيتي محتاجة سنة ملح تاني بتزودي، مش محتاجة يبقى انت لسه ناعمة عادمة في ايدك، ما خسرتيش حاجة وتقدري ان انت ايه الدنيا ما تبص. لان الطحينة لما بتملح صعب جدا ان انت تغيري الطعم بتاعها. خلصنا الطحينة اهو هنحطها في طبق التقديم. برضو انا بقول لها وبقول برضو لبناتي الحلوين الطبق اللي انتي تعملي فيه الطحينة، تعملي فيه السلطة، تعملي فيه اي حاجة، حاولي ان انتي تحطي في طبق نضيف لان بيبقى الحواف بتاعته من بره
عليها مكان ما انتي مقلبة، فالشكل مش كويس. فاللي احنا نعمل فيه لما نيجي نقدم نحط في ايه، في حاجة تانية. هنشوف دودو هتجرنشه بايه او هتزوقه بايه، واجي هنا اقعد قدام الفرن علشان خاطر اعمل الحواوشي. تحطي بقى على كفة ايدك كده وتحدفي في الفرن. انا حاطه الصاجه التانية بتاعه الفرن وبدهنها زيت، وببتدي ان انا احط كده الرغيف بتاعي ومولعه وبقفل. كل ما احس ان القاع بتاع الرغيف احمر ابتدي ان انا اقلب الناحيه التانية. هنا حطينا ورقتين بقدونس كده، دودو حطيتهم شكلهم جميل جدا عشان خاطر نقدم الاكل بشكل كويس. وهنا كنت بقلب الحواوشي بتاعي. بتلفي بقى بتشوفي انهي الجنب الاحمر، تجيبي ده من بره وده من جوه زي ما انتم شايفين كده. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكون الوصفة كمان عجبتكم. ما تنسونيش بقى زي ما انا قلت لكم في اللايك والشير والسبسكرايب للقناة عشان يوصلكم مني كل جديد. وكمان لو كانت الوصفة عجبتكم اكتبوا لي في التعليقات، ولو ما عجبتكوش اكتبوا لي ان هي ما عجبتكوش برضه في التعليقات. ولو حد عايز وصفة يقول لي عليها وانا اشرحها له. واللي مش عايز يتكلم في اي حاجة تخص الوصفة يصلي على الرسول ويذكر الله، وهو دوت اكتر حاجة بتبسطني وبتفرحني. ادي الحواوشي بتاعنا طالع مقرمش وجميل وطري من جوه في نفس الوقت. ودلوقتي هم عاملين دلوقتي تيست وهوريكم شكل اللحمة. مش عايزة اقول لكم ان احنا مثلا عاملين الرغيف رقيق جدا، لا والله، جوه منه اللحمة كويسة ومناسبة جدا. وكلنا واتغدينا وكان طعمه لذيذ جدا جدا جدا. بخاف بأمانة الله طبعا مش الواحد يقول اني يعني بيشتكي من الاكل بتاع الشارع، لا ده ارزاق بتاعت ربنا. بس الحاجة لما تكون معمولة قدام عينيكي بتبقى افضل، خصوصا لما يكون حد عندك تعبان في البيت فانتي بتدوري على كل حاجة كويسة.